المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، صحيحه، الوليدات كلشي مزيان والحمد لله. ايوا نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم سكينة في قناة يوميات خديجة وسكينه. خديجة راه شحال هذا ما بانت، راه عيانه شوية الخوت، دعوا معها بالشفاء. غير تصح ان شاء الله وهي معاكم ان شاء الله، تصور معاكم الاجواء ديال السطح، الاجواء مع وليداتها. ايوا الخوت، رديت الطويجين، درت شوية الغلمي وخيزو كيطيب وندير معاه الفريت. ايوا تبعونا الخوت، الله يتبعكم الخير وهانيين، صحيحه، بخير. ايوا كانت بغي نصور معكم اليوم في المدرسه، ايوا غير مع الخدمة ومع الوليدات ومع هذا ما ساليش. غدا ان شاء الله نصور لكم الاجواء ديال المدرسة مع الوليدات. مع اليوم الاثنين كنصبحوا شوية عيانين، كنديو على السبت والحد تنكونوا مرتاحين، واليوم الاثنين كنصبحوا شوية عيانين. ايوا حنا غادي مع الوليدات الخوت، الله يعاونكم نتوما والله يسهل عليكم، واللي خدامه الله يعاونها، واللي جالسة في الدار مسكينه الله يعاونها. راه حتى الخدمة كاينه في الدار، حتى الخدمة في الدار ما ساهلش باش تربي الوليدات وباش ديري الروتين ديالك ديال الدار، العجينه، الصابون، الشقا، التخمال، الوليدات ديهم المدرسة وتجيبيهم توكليهم تصبني ليهم، راه ما ساهلش الخوت، والله راه ما ساهلش. ايوا المراة اللي خدامه هي والراجل يجيو للدار يتعاونوا بجوج، المراة دير شوية وراجل شويه، يخدموا على برا ويجيو يخدموا في الدار، ماشي مشكل الخوت. والتحيه لكم كاملين والله يعاونكم. تحية للامهات اللي وليداتهم في المدرسه، عندنا حياة ماما مالك، تحية لك بزاف الحبيبة ديالي، كنشوف التعليقات ديالك، تحية لك بزاف، راكي عزيزه وغاليه، الله يحفظك والله يخلي لك مالك وبنيتك. ايوا الخوت، حنايا نديرو شوية بطاطا نقليوها للوليدات، راك عارفين مع على حساب الخدمة راه ما كنديروش الغدا، كنديرو العشاء، والحمد لله انا كنتغدى، انا بعدا مديبانيه راسي. استاذات بساكنات، كل استاذه وتعرض، الله يخلينا بصحاحتهم ويخلينا وليداتهم. ايوا قلبنا الفري، شوفوا l'avocat كي ولات ليا معاك، كنديرها في الثلاجة وكاع طابت، هي غير طايبه راه ما خامجاش. قلت غندير بها واحد العويصير بالحليب. ايوا الخوت، تبعونا الله يتبعكم الخير والله يخليكم وليداتكم والله يسر لكم اموركم. ايوا نجبد الماكينة ديال الطحانه حاطه هنا فوق الثلاجة، هذاك ماكينتي لا تهرس ليا، نطحنوا فيها شي عويصير. غندير l'avocat، ندير التفاح والبنان. شدا يحيى لي الطواجن راه يبقبق. جا عندي يحيى، يحيى خويا الصغير. ايوا نديرو عويصير، ما عرفت فين واحد الموس، ها هو. نديرو بنانه ونديرو l'avocat، ندير معاه حتى واحد شوية العنب. التمر. والعنب. لا، ولا لا، العنب العنب ما كيجيش عصير. ندير معاه شي جوج تمرات ولا ثلاثة. ياسمين خرجي، محمد غالي خرجي، خرجي واحد شوية. عندي الدري صغير تيلحق عليه الوقت، لبسي الجاكيطه لبسيه، يلحق عليه الوقت كيبغي يخرج ضروري، الا ما خرجش يبقى يبكي ليا. ايوا نطحنوا الخوت العويصير ديالك. و l'avocat غير طيبة، راه ما خامجاش يا خوت، تعيبوا ليا تقولوا لي l'avocat خامجه، ما خامجاش. راه زوينة وطيبة. شوفي البسطامه راه فوق الثلاجة، خدي درهم وعينا خوت بالدراهم، دخلوا بالدراهم خرجوا بالدراهم، دخلوا بالدراهم خرجوا بالدراهم. هذا لا اللي خرج يبغي درهم، اللي خرج يبغي الدرهم. الخوت هادو راه ما غنضيعهمش. هاد الجلدة ديال l'avocat غنديرها لوجهي. Goodbye, my friend. نديرها ماسك لوجهي ملي نبغي نعس، ندهن بها وجهي ونعس. L'avocat راه مزيانه للشعر ومزيانه حتى للوجه. البشرة. كتصفي البشرة وتنقي البشره. ولا درتي l'avocat مع بيضة وبنانه وماصيتي بها شعرك، راه منها كتغذي الشعر ومنها كترطبو صراحة تقال. ايوا نقيو الخوت هاد التويفيحه حتى هي، نديرو عويصيرنا. عارفين ضارين التماره، ضروري خاصنا نتقوتو بشي عويصير. هادو خليهم تا نديرهم في الثلاجه، هادو ندير القشور نديرهم في الثلاجة، كل مرة ندهن بهم وجهي شويه. يا وليداتي ما عرفتش غندير لهم اخوتي الغدا، يوم انا طيبت لهم في المدرسه. ايوا بنتي بغات اندومي، انا اندومي ما كنصحش به الامهات يعطيو لوليداتهم. انا راه كلات واحد النهار بنتي راه دارت ليها الاسهال ونوضت ليها الحبوب وما بغاش تقيلها هذيك اندومي، ما بغاش تقيلها. هي الخوت هذيك اندومي كيديروا فيها شي حاجة اللي كتجلب الاطفال باش يعشقوها بزاف، ما فهمش واش ساحرين فيها ولا الله اعلم. واخا ضراتها، واخا دارت لها الاسهال وضراتها ونوضت لها الحبوب، باقا كتبغيها. ونديرو تميرات الخوت. ايوا سمحوني لا شهيناكم في هاد العوايصر الخوت. نديرهم في الثلاجة هادو القشور، نديرهم في الثلاجة، كل مرة ندهن بهم وجهي شويه. يا وليداتي ما عرفتش غندير لهم اخوتي الغدا، يوم انا طيبت لهم في المدرسه. ايوا بنتي بغات اندومي، انا اندومي ما كنصحش به الامهات يعطيو لوليداتهم. انا راه كلات واحد النهار بنتي راه دارت ليها الاسهال ونوضت ليها الحبوب وما بغاش تقيلها هذيك اندومي، ما بغاش تقيلها. هي الخوت هذيك اندومي كيديروا فيها شي حاجة اللي كتجلب الاطفال باش يعشقوها بزاف، ما فهمش واش ساحرين فيها ولا الله اعلم. واخا ضراتها، واخا دارت لها الاسهال وضراتها ونوضت لها الحبوب، باقا كتبغيها. ونديرو تميرات الخوت. ايوا سمحوني لا شهيناكم في هاد العوايصر الخوت، سمحوني راه كله خير في محاله. ايوا حنا بغينا نشاركو معكم الخوت وصافي باش ما نغبروش عليكم، كل نهار نلوحوا لكم جديد. كاينه جديد. كاينه جديد، جديد في الكوزينة. يا يحيى دعاو معايا حين نجح في الامتحان ديال السادس، راه خاصها غير مرا وباقي ليا السادس. اللهم العامين. شوف هاد العام واش ناخذ السابعة ولا لا. وهانتوما الخوت نديرو الحليب، نشلو هادي شوية. العصير باينة غيخرج ناضي. ايوا عصير سكينة ولا يغنى عليه. ايوا يا الخوت انا ولادي راه ما كيشربوش العصير، لا ياسمين لا عمران، لكن انا وباباهم هما راه ما كيبغيوش. هاو طواجين كيبقبق. وانا درت فيها خويزويات وغطيتو بالميكا باش ونزيدو عليه الزيتون والفريت. صافي الزيتون والفريت. هاد السميده راه بقات لي واحد النهار طحنت ديال البغرير وبغيت نهزو وبقيت ندور وتفكت ليا وهي تخرج ليا السميده في الماكينة. ايوا الخوت حنا طحنا لنا العصير. هي راه صعيبة باش كتهز، الا ما كانش ايدك قاصحة ما تهش لك. خايفة تاني غنهز نزاك سكون. لا، تتبقى الا دورتيها بحال هوك تخاف تفك. ما تفكرش، عاودي العصر من الاول. غادي تفك مني تاني. وي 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 وي. شي. صافا. طلقت. هانتوما الخوت، جينا ندورو هادي تفكت ليا من دابا. هي اللي غادي تطلعها، طلع direct. انا كنبقى ندور تتخوى ليا العصير. هي راه اوتوماتيك، ماشي بحال الماكينات الاخرين. اه، طويلة تخوى ليا والماكينه عمرت ليا. قوست عليها هاد الماكينه، انا ها انا اللي قوست عليها. ماكينتي ماكينتي ماكينتي، غنبقى على باباها. ماكينتي ماكينتي تتحرق ليا. ايوا هذا مكان الخوت. ديروا abonner. ديروا abonner abonner كما قال لكم يحيى. فعلوا الجرس. وصلكم الجديد. شنو الجديد؟ وهانتوما الخوت، هانتوما فيه البنان، فيه التفاح. عصير فيه طبيعي. التمر. طبيعي. فيه الحليب. خارج. جا يا سلام، جا العويصير العويصير وهذا نذوقو. شي شي شي. هبط. انا ندمت والله الا ندمت ملي ما خديتش كاس. هداك لمت. ما خديتش كاس ديال الالومنيوم، هذا الومنيوم ولا الاخر، داك الزجاج الابيض اللي بحال البلاستيك. هذا خايفة منه، راه تنهزها بحال كنهز البيضة، شي البيضة بحال هكاك. الكاس تنهزوها بشوية، نحطوها بشويه، نغسلوه بشويه. خايفة لي كاس ديال الزجاج، ديال الزجاج. وخايفة لي ماشي بحال كيس الاخر. ايوا هذا ما كان الخوت. فيها حتى الطحانه ديال. هادي بحال شكل hachoir، طحن تاي كاع دجاج. بحال العطريه، بحال العطريه. طحن العطريه، طحن لك الحوت، طحن لك اللحم. اي حاجه. طحن لك كلشي. بغيتينات غسلوهم. ونديرو الزويتينات، الزويتينات نديرهم دابا باش يطلقوا المذاق في الطاجين. ها هو الطواجين. زويتينات. عرفناها شي فليفله حارة ما كايناش. خلي الفريت. فريت غتقليه دابا. يو بلاتي ونشاركو معكم قليان الفريت. ايوا انا الخوت طيب الطويجين والراجل كيقلي ليا في البطاطا، والمعاونه مزيانه، نخدمو بجوج ونجيو للدار نتعاونو بجوج. ياك السي مصطفى؟ عادي عادي، الراجل يعاون المراة. شو القرعة ديال الزيت فيها الحوات غادي تدفك. لا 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 لا، تزيد. صافي ما تزيدش يا يحيى باش طيب بطاطا مزيان. طويجين الخوت راه طاب، نديرو نحمرها طاب، نديرو عليها الفريت، جا زوين. هانتوما الخوت تنفخ عليها تيجي الفريت. ها يحيى ديروا معاهم، يحيى ديروا مع المشاهدين، غير قول لهم السلام عليكم. السلام عليكم. ديروا يشبه. ديروا abonner. abonner. هذا خويا الصغير. ديروا معايا. تشبه ليا، دعاو معاه، قال لك ينجح راه في السادس. العام اللي جاي لقى هو باقي في السادس. طلعوا كيقراو مع وليداتو. قريت. ايوا قرا مزيان. شعر. اش بغيتي تكون في المستقبل؟ هضر عادي، اش بغيتي تكون في المستقبل؟ pilote؟ مهندس. مهندس. مهندس ديال اش؟ معماري. معماري. ايوا قرا، لما درتيش مهندس غنديرو لك كرويله وحمار ونديرو لك الخضره، الدور تبع الخضرة ولا الدور بحال عماد. من بعد راه موطا. ايوا قرا هاد الوقت اخويا، باغا القراية، قرا مزيان. ان شاء الله. ومن القدام لما كانت عندك قرايه وما كنتيش في واحد المرتبة راه ما كاين والو، تعيش حاجتك بحال الكلب. ان شاء الله. ايه ولا قريتي وصلتي كتعيش راسك مرفوع. والله يسهل عليك اخويا ويعاونك. امين. يا سالات الراجل قلى الفريت وانا نصب الطاجين. ايوا ها نتوما خوتي العشاء ديالنا النهائي، فريتات بحيمات. وعويصير، عويصير الخوت ديال l'avocat والحليب وال dessert. ال dessert اللهم طحني وتشربي ولا تاكلي بحال هكا. ايوا عشان الخوت وكل خير في محله، والمحمد سمح لينا، والله يعاونكم والله يسر لكم الامور. والى فيديو قادم باذن الله، تبعونا الله يتبعكم الخير، والمزيد من ال abonnés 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 وتعليقات. الفيديوهات كيتشافوا ولكن ما كاين لا abonné ابينو. ابينو لا abonné، وما كاينش التعليقات، كومونتيرات ما كاينينش، ما كيكتبوا لينا غير الناس اللي كيعرفونا. اما دوك الناس اللي ما كيعرفوناش كيشوفوا وما كيكتبوا. ديرونا خوت غير قليبات ولا like بحال هكا، ودعمونا الخوت اللي يدعمكم الخير، والله يخليكم وليداتكم، والله يعطيكم كل ما كتمناو يا ربي. يلا الى اللقاء، سلام.